نحب نقول اللي هذه معناها مصيبة عظمى أخرى من مصايب اللي خلاها لنا المخلوع. ونحب نقول اللي قضية مطار نفيذة والمستير هي خيانة موصوفة للشعب التونسي وللوطن بكل أبعادها، البعد الاقتصادي والبعد السياسي والبعد الاجتماعي والبعد البيئي وتبديد الثروة الأثرية وزرع الفتن بين الجهات. يعني وهذا الكل نرجعوا له بشويه بشويه ونثبتوه بالطرف. واضح. اولا ساعه باش نحكيو على العمليه هذه على عكس ما الاوراق اللي وصلت لي، لانه انا زدت بحثت شويه في الكتابات نلقى اللي العمليه هذه مع سبق الاصرار والترصد هي عمليه نهب بدات في 2001. خرجت العصابه يعني الزبانيه نتاع سي المخلوع، سود الله وجهه، ومشاو هما اللي شافوا هالاتراك باش يجيو في عملية تحيل، لأنه مطار يكون على 50 كيلومتر من المستير و60 كيلومتر نحكي فول دوازو من تونس بكل المعايير الدولية باش يكون مطار خاسر. وباش نحب نفسر للشعب الكريم أنه المشاريع بالحجم هذايا هي ديما كل مشروع وقت يجيو يعملوا له جدوى نتاعو يكون تحت ضغطين، يا إما الضغط الاستعجالي وقتها واحد يلزمه مخنوق بمشكل باش يلقى له حل، مثلا حي شعبي العباد عندهم مصاريف الواحد يتعدوا في الزيكوات، ما عندهم زيكوات يجريوا باش يعملوا لهم زيكوات تصريف مياه، هذا مثلا حاجه فيسع فيسع. ولا مثلا في مرشي نتاع خضره الزبله يحطوا فيها بحث الخضره لازم باش يعملوا لهم كاناليزاسيون باش ما يجيبوش الامراض، هذا حل نتاع فيسع فيسع. وثم مشاريع تتقد بعمليه استشرافيه برؤيه استشرافيه وفيها تطوير بلاد كامله، كما مثلا وقت تبنت المستير بورقيبه عيط الانجينيور في الوربانيزم وقال له اعطيني بلان تاع اون فيل، وبدات البلان تاع الفيل هذيك يكبر من اللي بدا بورقيبه للتو المستير تتبنى بشويه بشويه وبطريقه يعني واضحه. المطار هذا لا جاء في عنا ضروره لانشائه ولا عنده حتى رؤيه استشرافيه، يعني هذا معمول باش يكون وسيله نهب ورهن البلاد مره اخرى، معناها اقتصاديا ما عنده حتى جدوى، وهذا ثابت لأنه مطار المستير كان يعمل حوالي 24 ألف معناها سفرة، وساعات يوصل ل 32 ألف سفرة، وكان عدى 4 ملايين مسافر سنويا. وقت اللي جاء المطار هذايا قال باش يعملوا مطار المستير مطار نفيذة أنه باش يوصل ب 2020 إلى 22 مليون مسافر، وهذه كذبة حتى في المنام ما تجيش، باش نفسر لكم علاش. توا في الوقت هذايا نتاع الثورات مصر مضطربة وتونس مضطربة والغلاء المعيشة في إسبانيا والجريس مضطربة وتركيا وقعت فيها كالمظاهرات، الكل هذا الكل سب في مصلحة. بس فقط نشاهدوا الساده المشاهدين على الشاشه بجوجل ايرث لزمه مطار انفيذه اللي يمتد تقريبا على اكثر من 282 كيلومتر مربع. لا 5800 هكتار، ما يقارب على 24 كيلومتر على 2 كيلومتر ونص. واضح. يعني 24 كيلومتر العباد ما تفهمش بالضبط ايش معناها 24 كيلومتر. اللي يسكن مثلا في النفيذة معناها راهو قريب باش يوصل للصيادة. واضح. الصور مثلا. واضحة. اي دونك باش نفسر